نثر يعني ساهل. لا الاخر صعيب شوية، مش بزاف، مش صعيب بزاف، بصح normal مليح. الموضوع اللي دارنا اليوم في متناول الجميع، ربي يوفق الامة كل ساهل، وان شاء الله نجيبوا الباك وكل الامة المؤمنين كل ان شاء الله. bon، sujet في متناول الجميع وخلاص، يعني سهل، ما هوش واعر بزاف، ما فيش صعوبات بزاف، وان شاء الله يكون فيه الخير هذا العام علينا وخلاص. كان هايل، كان في متناول الجميع، sujet ساهل، يا ربي يعني يكونوا الاسئلة كل هكذا كيما تاع اليوم. اليوم sujet واعر بزاف، parce que لا parce que مقرفوا قرفوا قرفوا قرفوا، من بعد يدير لك sujet يجبد لك الميريكان، يجبد لك كلش، ما تقدرش تخدم خلاص. دار لك قصيدة شافونا ماهوش sujet، ماهوش بزاف واعر، ما قدرناش نقلو هلكونا ب la grève. استاذ ما يقدرش يشري طوموبيل يقرف، كش ما بقى يجي يقرف لي انا، واش غندير انا؟ ما لحقتش روحي، ما لحقتش. ال sujet واعر بزاف تاع الادب واللغة العربية. هنا سما كي بداونا بالعربية ودرنا sujet واحد فقدنا الامل، راح الباك اليوم، راح ال bac parce que المعامل 6، واش بقى؟ سما راح عنا ال bac. normal، ال bac في متناول الجميع، اللي révisa يجيب هذه. امتحان في مادة اللغة العربية كان ça va، سهل، كي كل واحد كاين اللي خير نص، كاين اللي خير الشهر، كل يعني ماهوش صعيب بزاف، في متناول الجميع، ça va، ما خرجوش يعني على البرنامج ولا كلش كان ضمن واش قرينا ضمن البرنامج. اليوم عقبنا لغة عربية مليحة شوية، وكما يقول لك ربي ورحمته، ان شاء الله يوفق جميع التلاميذ. sujet كان في متناول الجميع، نقولوا ماشي صعيب بزاف. هو ال sujet كان النص خير من الشعر، الشعر كان فيه صعيبة شوي، صعوبات هكذا من ناحية الاسلوب وزعما نزعه تاع الشعر شوي. النص كان الحمد لله ما شاء الله، يعني و normalement خدمنا وكل بربي ان شاء الله يكون فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله هذا ما نقولوا. يعني واش شفت النص يعني في متناول الجميع، la vérité ماهوش خارج يعني، ولا يعني اللي قرا يدي، اللي قرا يقرا، واللي ما قراش ديك حاجة باينة. sujet تاع اليوم صعيب، انا جاني صعيب، جاني صعيب بزاف، ما قدرتش نحرك، لا خرجت نص ساعة خرجت انا ما قدرتش نخدم خلاص، ما نكذب عليك ما والو، ما قدرتش نخدم، جا صعيب بزاف، مش كيما العوام اللي فات. عقبت العام اللي فات جا ساهل شوية، mais سنة جا صعيب، سنة جا صعيب بزاف. bon، ال sujet تاع اليوم كان très facile، j'espère que ان شاء الله يكونوا كامل les matières كيما العربية، نتمنى ان شاء الله النجاح كامل les élèves. الموضوع كان في المتناول تاع سما، ما خرجوناش على الموضوع، على واش كاين في البرنامج. ان شاء الله ربي يوفقنا وخلاص. هذا ما كان. والله ما كناش مدايرين توقعات، حنا خدمنا درنا اللي علينا وشفنا ال sujet خدمناه كما كان لازم وخلاص. ال sujet كان في المستوى، دارونا واش قرينا في المقرر وكلش درناه الحمد لله، ربي يوفقنا ان شاء الله المواد الجاية كيما هكذا، وربي ينجح كاع اللي راهم يعديو ان شاء الله. شنو نقول لك انايا، ال sujet كما يقولوا كان في المستوى، هذا ما كان، وربي يعاوننا، هذا ما كان. كان normal والله غير كان normal، ما كانش صعيب بزاف، عادي يعني في المتناول كما يقولوا، ماشي نستناو فيه، كل واحد علاش حضر، لكن الانسان محضر شوية normal bien، ما يهموش واش راح يجي له في الدرس الاول ولا الدرس الاخر، والله ما على باليش كيف، l'essentiel هو التحضير وصاي. كانت في متناول الجميع، اللي حضر يلقى، au même temps اللي ما حضرش جيه صعيب بزاف، واسئلة مقبولة normal، ماهيش حاجة اللي صعيبة والله. انا يا خيرت النثر الشعر، جاني الشعر normal، واش قرينا normal، كان شوية صعيب وشوية سهل، يعني ما كان مزير بزاف، كان في المقرر وكان في المستوى، يعني اللي يكون م révisé ويكون محضر يعني يكون يثبت انه كانت في متناول الجميع، اللي حضر يلقى، au même temps اللي ما حضرش جيه صعيب بزاف، واسئلة مقبولة normal، ماهيش حاجة اللي صعيبة والله. انا يا خيرت النثر الشعر، جاني الشعر normal، واش قرينا normal، كان شوية صعيب وشوية سهل، يعني ما كان مزير بزاف، كان في المقرر وكان في المستوى، يعني اللي يكون م révisé ويكون محضر يعني يكون يثبت انه. ال sujet تاع اليوم كان الحمد لله ça va، ساهل شوية، mais quand même خدمنا شوية اللي علينا خدمناه، مازال ان شاء الله نجيبوا نتيجة، نحققوا نتيجة تشرف ان شاء الله الطلبة الجزائريين. والله الحمد لله خدمنا شوية، كان لاباس، الضربة الاولى شوية لاباس، كيما انا sciences الحمد لله، الصح مازال ان شاء الله. موضوع اليوم كان في متناول الجميع. ونتمنى ان يكون المواضيع كل في متناول الجميع، سما التلميذ الممتاز والضعيف والمتوسط. Normal شوية كاين تخير باش تعرفك تخير وخلاص. يعجبني اليوم بالبزاف، جاني سهل الحمد لله، sujet في المستوى يعني هذا ما كان.